طبعا يا جماعة مع إنه شهر يناير أنا بصور سنابات أنا اليوم. أول شي اليوم عنا دكتورة، بعدين في عنا دكتور أسنان، بعدين في عنا دكتور فلك، مش عنا دكاترة اليوم. يعني اليوم ضغط ضغط ضغط، مستحيل تتخيلوا قديش الضغط الله يحكم، عرفتوا؟ وسارة نامت طبعا، على هي سارة بتنام أقل أكثر شي قالت لي ساعتين 3 ساعات، نامت وفاقت الساعة 1 وساعتين على ساعة تخيل. يعني قسما بالله ما بعرف. هلا هي ندمانة ما فاتحة live، ما بعرف شو احكي. قومي. هلا حلوة قريب شايفة نامت. انا هون طلعوا يعني طلعوا متشطحة، ما ماني ماني قاعدة. طلعوا كل شوي تاخذ وضعية شكل مبسوطة، بيت بيتها ولو.